مساكم الله بالخير والعافية زبوناتنا، تحياتي للجميع. طبعا تغسلين هواي، شامبو اللتر ما يكفيك، خلال اسبوع تخلصينه. وفرت لكم شامبو وبلسم اطلسكو. طبعا هذا غني عن التعريف، اللي مسرحه شعرها، اللي شعرها خشن، اللي شعرها مصبوغ، اذا تغسل بيه ما راح تتركه. هذا حجمه 3 لتر، البطل راح يكفيك اكثر من شهر، اقتصادي. اتركي لي البطل اللتر. شامبو اطلسكو وفرت كميه. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمة cosmetic، عيون الصبا، بغداد، الشعلة، سوق النصر، مقابيل سنتر ماريا الازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط. للحجز رقم الواتساب 077 2 561 3888. خلونا like، خلي يشوفونا اكثر عدد.